سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير، صحة فطوركم. اليوم جبت لكم les mini cakes وكيك كبيرة للسهره ولا للسحور، اللي يشربوا قهوة حليب راح تجي مع القهوة حليب في السحور، بزاف بنينه، وكما كتشوفوا ب la crème وبمقادير بزاف اقتصاديه، يعني كامل ان شاء الله يكونوا كاينين في الدار. هنايا عندي زوج حبات بيض يكونوا بدرجة حرارة الغرفة bien sûr. عندي كاس غير ربع تاع سكر، كيلت بهذاك الكاس اللي راهو فوق الفرينه، كيلت بهذا الكاس هدايا. وهنا نخلط هذاك البيض والسكر حتى يولي la couleur تاعو، حتى تولي la couleur تاعو بيضة، يعني كيما نديرو في المسكوتشو و les cakes وكامل. هنا نزيد مغرف صغير تاع la vanille ونزيد نخلط. نزيد كاس غير ربع تاع الزيت، ولا قلت لكم الكاس اللي قصت به ولا اللي كيلت به هو هذاك الكاس تاعو فوق الفرينة. تحبوا ديروا بال fouet برك، الضرب اليدوي بلا ما ديروا بال batteur، يعني ماشي obligé يكون عندكم batteur في هذه المرحلة هذه ولا في هذا الكيك هدايا. هنا نزيد كاس حليب، يكون كاس معمر تاع حليب، ونزيد نخلط هذاك الخليط كامل. هنا من جهة واحدة اخرى عندي مغرف كبير تاع كاكاو نصفيه، يعني لازم نصفيوه باش ما يقعدوش فيه هذوك الحبيبات. وعندي l'arôme تاع les fraises اللي هي ضرورية، نديرو قيس مغرف صغير تاع l'arôme تاع les fraises. وزدت درت واحد زوج نقاطي تاع colorant حمر باش تجيني la couleur اللي حبتها. هنا كما كنتو تشوفوا استغنيت على ال batteur وبديت نضرب غير بالضراب اليدوي ولا بال fouet. هنا نزيد كاس فرينه نغربلو. يعني بالاجماع درت كاس وكاس غير ربع تاع فرينه. هنا ندخل هذاك الكاس الاول، انا نشوفوا la couleur اللي تحصلت عليها. هنا نزيد هذاك الكاس غير ربع مع paquet تاع la levure، ونزيد ندخلهم كامل في هذاك الخليط الاول. يعني la texture لازم تولي لنا هكذايا، ما خفيف بزاف ما ثقيل بزاف. هنا نجيبو هاد les moules الصغار، نكون déjà دهنتهم بالزبده ورشيت عليهم الفرينة، ونفرغ هاد les moules ما نعمرهمش parce que راح يتنفخوا لنا. ومسحوا هادوك les bordures اللي درتو كيما انا، ومن بعد مسحوا les bordures. هنا قعدت لي l'appareil زدت درتها في هاد ال moule الكبير. هنايا pour la crème عندي 300 مليلتر تاع حليب مع زوج مغارف كبار تاع السكر وزوج مغارف كبار تاع مايزينا، نديرهم فوق النار، يعني نخلط كلش بارد في بارد. كيما la crème pâtissière برك، هذه ما فيهاش البيض. قلت لكم نخلط كلش بارد في بارد، نديرها فوق النار. كي تعقد لي ندير 100 غرام pardon 100 غرام chocolat blanc، ونزيد ندوبها معاه، ونزيد مغرف صغير تاع زبدة. يعني هاد الزبدة راه هي راح تمد لنا la brillance لهاد la crème هادية، وهاد la crème تاني بزاف بنينه حتى هي. يعني قلت لكم هاد les mini cakes ولا هاد الكيك يجي مشرب ويجي خفيف ويجي بزاف بنين، surtout يجي ال goût تاع الكاكاو مع ال goût تاع les fraises. هنايا عندي كاس حليب درت له مغرف chocolat poudre تاع الحليب، نشرب به هذاك الكيك. تحبوا ما تشربوش ما تشربوش، هاد يعني la méthode هذه اختيارية، تحبوا تشربوا تحبوا لا لا. انا شربته باش ما parce que درتو صباح وكنا حنا ناكلوه في السحور، صافي قلت لازم عليا نشربو. هنا ما ديروش كيما انا، مع الاول بديت ندير بالمغرفه، بصح من بعد نحيت ودرت ب la poche à douille، يعني حتجيكم طريقه بزاف pratique. هنا عندي les fraises، نزين ب les fraises، ولا حبيتو تخلوها هكاك برك ماشي obligé تزينوها يعني ب les fraises ولا les pépites de chocolat، المهم واش حبيتو تزيني يقعد اختياري. هنا نكمل كامل هذوك الحبات تاوعي اللي درتهم ب les fraises pardon. المهم البنات انا لحقنا la fin تاع la vidéo، وما تنساوناش بلي نبداو معكم ولا راكي جديدة مرحبا بك، و restez branchés مازال كاين des recettes بزاف شابين. تهلاو في رواحتكم و à la prochaine fois ان شاء الله، وسلام.